قبل كل شيء حمود، في طبعا عيد ميلاد زميله لنا ودائما تشاركنا بالبرنامج على حساب تويتر او فيسبوك، رنا الشيباني. Happy birthday، كل عام وانت بخير وعقبال 1000 سنة ان شاء الله. وعذرين على التاخير، هي عيد ميلادها قبل يومين بس طبعا تونا تذكرنا. رنا الشيباني؟ رنا الشيباني. رنا الشيباني، كل عام وانت بخير، وحبتين ونص لوزه لك وحق كل اللي كانوا محتفلين بعيد ميلادك، وان شاء الله يا رب منها للاعلى وعقبال مليون سنة. طبعا قبل هذا.